انا اريد اسالك اسئلة بخصوص بعض المواطنين اللي بعثوها الي. قضية الدخول الشامل ماكو؟ لا ما بعد ماكو شيء اسمه دخول شامل، ماكو شيء اسمه دور ثالث ابدا. يعني خلي اولا انا مأيدكم. والكثير من التأييدات بالمناسبة. اولا نعم. صار نوع من التراخي، صح، احنا يعني راعينا الظروف يعني بسبب جائحة كورونا وصارت عندنا مظاهرات، نعم، وراها تدري احداث الامطار وعطلنا من الدوام، وهذا كلته كانت في ظروف معينة. طيب قدرنا نسوي دخول شامل، سوينا دور ثالث، ظروف استثنائية اضطريتوا. هسه هاي السنة يعني بفضل الله وجهود كل الناس الخيرة، جيد، استقر الوضع، ملاكاتنا مستقره، وايضا احنا انطينا 10 درجات وثلاث مواد. 10 درجات وثلاث مواد. وفوق ال10 درجات هم ازيد لك وحده، مثلا انتم اعطيتوا 10 درجات وصارت 59، ليش ما تسووا لي اياها 60 وانتم ضايفين ال10 درجات؟ وهي هم راح ترجع، هم راح تصير 11 وتصير 12 وتصير 13. انا اشوف اشوف هي الثلاث مواد، نعم، و10 درجات بالتاكيد انها راح تصير 5، يعني اذا ينجح مادة.